يلا بيبيس يلا. يلا بيبيس يلا بيبيس طلع بيبيس. يلا يلا ايه يلا انزلي. يلا ايه يا عمري ما عليك يا عمري. تعديني. تعي هاي البسينة او القطة اللي يومين بسمع صوتها هون، ونحن ايام عياد والبناية كلها مسكرة والعيادات مسكرة وهي علقانة هون. صار لي ساعتين بتعذب، ركبت لها هداك لحتى تطلع منه، ما مشي الحال. حطيت لها اكل، قلت بطلع لهون لانه انا عم شوفها كنت من تحت، قلت بطلع لهون بلكي بحاول تنزل لعندي، ما عم ترضى تنزل، عم بتخاف وما عم لاقي سيبها لحتى اجيبها. ولا بسمع صوت واطي كتير بسينات، ولا ليك البسينات تبعاتها مطرح ما ولداني. بيبيس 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 تعال بيبيس. ليك البسينات يا حرام شو صغار، صار لهم يومين بلا امهم يا حرام، بلا يوم بلا امهم صار لهم يومين. تعال بيبيس. هلا عم حاول، عم حاول بركة بتنزل لعندي. تعال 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 يلا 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 تعال بيبيس تعال يلا تعال تعال. ما لقيت طريقة، حاولت انزل من الشباك الصغير ما قدرت فوت، ما عم اقدر لاقي طريقة لاجيبها، والعالم كلها مسكرة، ما عم لاقي سيبها، مع انه هي في 3 امتار بيناتهم، بس ما عم ترضى تنزل. عم حاول انه امسكها انا بس ما عم ترضى. تعي يلا يلا بيبيس تعي. انا حطيت لها اكل فوق لحتى تاكل وتتغذى، صار لها يومين بلا اكل يا حرام، 3 ايام. تعي يلا تعي، لك كيف بتطلع على اولادها ليك، لك كيف بتطلع على اولادها ليك يا حرام. تعي تعي يلا تعي يلا تعي يلا تعي تعي يلا تعي يلا تعي تعي يلا تعي بيبيس تعي يلا. اوعي يا حمودي تطلع بابا. ايه ايه. تعي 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 لوسي. نجيب لاولادها. نجيب لاولادها لفوق لعندها، بس ما فرقت ست كيف بابا ليك راحت لوسي. بقى ولادها.